نظام الجامعات الجديد نظام بناء الإنسان للمنافسة العالمية. ينبثق نظام الجامعات الجديد الصادر في 2/3/1441 هجري من الخطوط العريضة لوثيقة سياسة التعليم في المملكة العربية السعودية إصدارها الرابع 1416 هجري، مع إجراء هيكلة للتعليم الجامعي في 3 جامعات المستهدفة بالتطبيق في مرحلته الأولى: جامعة الملك سعود، وجامعة الملك عبد العزيز، وجامعة الأمير عبد الرحمن بن فيصل، وصياغة اللوائح والتعليمات التنفيذية للنظام التعليمي، وهو ما يمثل ترجمة فعلية لأهداف رؤية المملكة العربية السعودية 2030 ضمن مرتكزاتها الثلاث: وطن طموح، مجتمع حيوي، اقتصاد مزهر. السياسة التعليمية ضمن مرتكز وطن طموح. ينبثق البند: المساهمة في المكانة الدولية من خلال المشاركة في المسابقات الدولية، الوارد في نظام الجامعات الجديد من وثيقة سياسة التعليم، في بندها الذي ينص على الاهتمام بالمنجزات العالمية في مختلف الميادين العلمية والفنية، والذي يتفق مع ما هدفت إليه رؤية 2030: رفع درجة تنافس الجامعات السعودية مع الجامعات العالمية. كما ينبثق البند: تحديث البرامج والتخصصات وفق الاحتياجات التنموية، الوارد في نظام الجامعات الجديد من وثيقة سياسة التعليم، في بندها الذي ينص على تواكب التخصصات النهضة التعليمية في البلاد، والذي يتفق مع ما هدفت إليه رؤية 2030: تحسين كفاءات جودة المنتج التعليمي بما يخدم سوق العمل. السياسات التعليمية ضمن مرتكز اقتصاد مزهر. ينبثق البند: منح الجامعات حق التمويل الذاتي من مصادر متعددة، الوارد في نظام الجامعات الجديد من وثيقة سياسة التعليم، في بندها الذي ينص على تراعي الدولة زيادة ميزانية التعليم، والذي يتفق مع ما هدفت إليه رؤية 2030: تنمية الاقتصاد الوطني عبر التحول من الاعتماد على مصدر واحد للدخل إلى اقتصاد متعدد المصادر. السياسة التعليمية ضمن مرتكز مجتمع حيوي. ينبثق البند: تعزيز البحوث الأساسية والتطبيقية والتعليمية والابتكار، الوارد في نظام الجامعات الجديد من وثيقة سياسة التعليم، في بندها الذي ينص على تشجيع وتنمية روح البحث والتفكير، والذي يتفق مع ما هدفت إليه رؤية 2030: تحسين الكفاءة وتحقيق جودة عالية في البحث والابتكار. كما ينبثق البند: تخرج طلاب ذوي مهارات رفيعة، الوارد في نظام الجامعات الجديد من وثيقة سياسة التعليم، في بندها الذي ينص على توفير الفرص المناسبة للفرد للمساهمة في نهضة الأمة، والذي يتفق مع ما هدفت إليه رؤية 2030: تجهيز بيئة تعليمية ملائمة توفر للطالب مهارات توصله للنجاح.